ناس ديال العسكر. كتعرفوا العسكر في الاول راه كانوا كيجيو من دوك المناطق الاطلس الاطلس، خميسات، تيفلت، وانت طالع والماس، تيداس، كل اي واحد عندهم عسكري، ما كاين على القط ودي ما كايناش. نقول لكم واحد الحاجة اخواني اخواتي، لاني انا اسمي الاشياء بمسمياتها. شكون اللي باقي عاقل على دوار الضبابه في تيفلت؟ دوار الضبابه هو كان مقر ديال الدعاره، الرخاء لا 10 دراهم 5 دراهم كتمشي كتقضي الغرض وكترا. عرفتي شكون اللي كان في هاد الدور الدعاره؟ كانوا فيها عيالات هاد العسكر هادو اللي ماتوا الله يواليهم برحمة الله، وخلاو عيالاتهم مازال صغارات وعندهم دري، عندهم جوج، وعاطيها المخزن 3000 ريال في الشهر. 3000 ريال اش غدير هاد المراة هادي؟ كتمشي لدوار ضبابه. انا عطيت غير مثال، عطيت غير مثال، راه كاينين دواور هما فين ما مشيتي تلقى دوار، في الحاجب، في القرينة الكحله، في هادي، هادو مي كيجيو. كيفاش انا بغيتوني نقول عاش الملك؟